كاستين طحين، هلا حنحط معلقتين بيكنج باودر، هلا عندي معلقة سكر، معلقة صغيرة، وملح رشة صغيرة، يعني هيك تقريبا. معلقة كبيرة نشاء الذرة، يعني هحط معلقة ونص من هدول. رح نحرك سوا المقادير، وهلأ رح نسكب كوبين مي، كاستين مي. هلأ رح احط اول كوب مي، نص الكمية، وبعدين بحط النص الثاني، وبحرك المكونات على مهل. رح كمل كمية المي، هلا نحن حطينا نص الكوب الثاني، عم نحرك على السريع، او فيكم تضربوها بمضرب الكهرباء. حنكمل كمية المي، حتى يصير عنا المزيج مانع. نضل عم نحرك، جانست كل المكونات، وصار عندي هذا الخليط. عم عبي الخليط بقنينة مشان اقدر اقدر الكميات. انا صفت القنينة هيك بنتشي، وهلا حبلش رح كب من هاي القنينة. هنقدم نحن الكمية هيك، رح نتركها شوي. وهي قطايفاتنا عم نعملهم وحدة بعد وحدة. وهيك فينا نكبر كمان بحجم شوي إذا حابين نحشيها ونقليها.